السلام عليكم، شلونكم حبايبي؟ ان شاء الله يا رب كلكم بخير، صحة وعافية. فيديو اليوم شوربة الشعرية الحمراء، طريقة سهلة والطعم يجنن. نسمي بسم الله الرحمن الرحيم ونبدي. هنا اول ما ضفنا الزيت، وهنا عندنا هاي راس بصل ونحمسهن. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله ما شاء الله. وهنا ننتظر لحد ما يتغير لون البصل. اللهم صل على محمد وآل محمد. وهنا بنات راح نضيف خاشوقة أكل معجون ونحمسها. بنات طريقة الشوربة كلش سهلة وما تاخذ وقت والطعم يجنن. إن شاء الله تعجبكم الطريقة وتجربوها. اللهم صل على محمد وآل محمد. وهنا بنات ضفت 5 كوابة مي. ما شاء الله تبارك الرحمن. تعرفون الجو برد ويحتاج شوربة. اللهم صل على محمد وآل محمد. وهنا راح أضيف مكعبين نكهة دجاج. اللهم صل على محمد وآل محمد. وهنا نشوف الطعم. اللهم صل على محمد وآل محمد. هنا ضفت ربع خاشوقة أكل ملح. اللهم صل على محمد وآل محمد. هنا بنات راح أضيف كوب شعرية. بنات الكوب أو glass هو كله نفس القياس. أنا ضفت كوب شعرية، 5 أكواب مي. هنا راح ننتظرها لحد ما تفتح الشعرية وبعدين نرجع، ما تاخذ وقت. شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن، ورا 10 دقائق شلون قوامها ذخن. اللهم صل على محمد وآل محمد. ما شاء الله تبارك الرحمن. هنا بنات راح نطفي النار ونضيف عليها الكرفس. ونتركها نص ساعة وبعدين نرجع نقدمها. بسم الله ما شاء الله. شوف بنات شلون ضخن قوامها، ما شاء الله تبارك الرحمن. إذا حابين قوام أخف تقدرون تخففون تخلون عليها مي. ما شاء الله تبارك الرحمن. شوربة الشعرية الحمراء كملت، طعم وشكل يجنن. وهنا هاي كملت شوربتنا. علينا وعليكم بألف عافية. اللي هنا وأقول لكم مع ألف ألف سلامة. إن شاء الله نلتقي بفيديو قادم.